انا عاوتاني جيتكم بملوي رائع، كيجي من داك الرفيع، وهذا الملوي كيجي يعني الطريقة ديالو جديدة وما عمركم ما شفتوه، يعني شي واحد دار هاد الطريقة هادي اللي راني درت فيه، كيجي رائع وكيجي يعني ساهل ماهل. اي وحده واخا تكون عمرها ما دارت الملوي غادي ديرو، طريقته ساهله وكيجي رائع ما تشبعوش منه. خليكم معايا تشوفوا المقادير كيفاش كندير له. راني غنديرو غير بصيله وشوية ديال الاكريش وشوية ديال والعطريه، وكيجي من داك الرفيع. وهادو درت تشكيل اخر بالزبده، هادو غير ما بقاتليش الحشوه ودرتو بالزبده. يعني راه طريقه وحده، ديروا بالزبده ولا ديروا الخضيره ولا ديروا كيما درت انا غير بصيله واكريش بالزعتر، جاو رائعين وجاو ما تشبعوش منهم. وخلوكم معنا تشوفوا المقادير. عندي هنايا بصله قطعتها بعد ما قطعتها غير بالموس ماشي بال hachoir، قطعوها بالموس باش ما تطلقلكوش الماء. وعندي هنايا شوية ديال اكريش، اكريش يعني داك الفتات ديال الخليع. عندي الكمون والابزار وشوية ديال البودره ديال الثوم ومليحه. وعندي هنايا الزعتر شوية بزايد، يعني درت انا الزعتر. اللي بغى يدير المعدنوس يمكن له يدير المعدنوس او ينسم بحاجة اخرى، المهم باكريش الزعتر كيجي غزال. طريف ديال اللحمة غادي نقطعوه هكذا رقيق. ديك البصيله مع داك الخليع كيتنسم بالزعتر كيجي رائع، كيجيو بنان، كيجيو من داك الرفيع. والمهم في هذا الملوي كيجي بطريقة سهلة ماهله. انا ما عرفتش واش نسميهم كميمسات او رزيمات او على شكل الملوي، هما كيجيو ملوي ولكن في الطريقة ديالو ديال باش كنشكلوه كيجيو بحال شي رزيمه. كنكمسو الاولى، كنعاودو نعمرو الثانية حتى هي، كنعاودو نحشيوها في وسط هذيك الكموسه اللي درت في الاول، عاوتاني نولي نكمس حتى هادي. كيجيو يعني بطريقة سهلة سهلة حتى الدقيقة 90 وتوجدوهم. جيت من الخدمة رديت الصويبه ديالي حدايا وقلت شنو ندير معاها. طاحت لي الفكرة ندير هادو يجوني ساهلين، يعني شي حاجة اللي توجد لك دغيا، لان كيكون يعني الوقت ما كي دغيا كيطير. كيجيو تبارك الله من داك الرفيع، والاهم بهاد الطريقة ساهله مهله، وكيجيو من داك الرفيع، كيجيو غزلان وكيجيو ساهلين ساهلين بزاف بزاف. صراحة يستحقوا التجربة، جربوهم، اللي جربوهم يخليها لي في ال commentaire. والسلام عليكم. بعدا دخلت معكم في الموضوع نيشان. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ واش راكم مبروكه؟ رمضان كريم، يدخل عليكم بالصحة والسلامة وكل ما كتمناو يا ربي. واللي ميت الله يرحمه، واللي مريض الله يجعل ربي يشافيه، اللي كيطلب الله شي حاجة يا ربي يحققها له. وكنشكركم على دوك اللايكات ديالكم وعلى دوك les commentaires ديالكم اللي كيحفزونا وكيخليونا نزيدو للقدام. اللي يخطيكم علينا، وكنشكركم بزاف بزاف بزاف. الله يخلي لكم صحيحاتكم. هاد الكميمسات هادو كيجيو الصراحة، نتمنى اي واحد شاف هاد الفيديو يجربهم، راه كيجيو زوينين وكيجيو ساهلين. وانا درت ثلاثة، درت غير ثلاثة في يعني كل ملويه درت فيها ثلاثة ديال الكريصات. اللي بغاة انا حيت بغيت نديرهم رقيقين شوية باش يجوني مقرمشين، اللي بغا يديرهم شوية هكا غلاضين يدير لهم، يدير 5 هكا، 4 ولا 5، كيجيو من داكشي الصراحة، وكيجيو ساهلين بلا ما تبقى تلوي سرح ورق هكا، كيجيو مرقين وساهلين، ويعني ما كيديوش الوقت بزاف، كيجيو بطريقة سهلة وزوينه. والعجينه اخوتي راني فايته دايرها معاكم، راه غير شوية ديال المليحه وشوية ديال السكر او عسيله وشوية ديال الخميره غير طريقه، وكيجيو تبارك الله رائعين. الخميره يعني حبيبات باش كنعجنوا الخبز، كيجيو من داك الرفيع. العجينة تكون شوية مطلوقه ديال هاد المليويات او كميمسات او رزيمات، كيجيو الصراحة. رائعين وكيجيو واعرين وكيجيو ساهلين. الاهم من هذا الشيء كيجيو ساهلين. راني غادي نبدا كنطيب قبل ما نكمل في التوراق، هي حدايا كطيب وانا كنكمل هكا بهذه الطريقة. راني غادي نديرها في المقله ونعاود نكمل يعني الجمع ديالي باش نقتصر الوقت. صافي هكا كيجيو من داكشي تبارك الله. رشيتها بشوية ديال الزيت على ما يبقاو يطيبوا، راه هما يعني فيهم داك اغريش ما كيحتاجوش كاع تبقى تكثر عليهم هكا زعما رشوهم. وكنرشو ديك شوية الزيت كتخليو تعطيو ديك التحميره وكيجيو زوينين الصراحة. هانتوما شوفوا كي كيجيو كيتنفخوا، دليل على انهم راهو كيتفرقوا وحده من وحده، كيجيو مورقين وزوينين الصراحة وساهلين. اللي يعجبكم في هذا الملوي ساهلين بزاف، دغيا دغيا توجدوا الملوي ديالكم. الطريقة ديالو سهلة وكيجيو بنان الصراحة، كيجيو ما تشبعوش منهم. وحيت انا ما درتش فيهم العجينة بزاف يعني دغيا كيطيبوا ما كيحتاجوش، ماشي بحال درت فيهم 4 ديال الكويرات او 5، خاصني يعني نساين عليهم باش يكونوا باش يطيبوا. هكا دغيا كيطيبوا مع رقيقين، كيجيو مقرمشين وكيجيو يعني فنين كيجيو من داكشي. دابا تجربوهم وردوا عليا، واللي وصل معايا حتى لهنا عندكم ما تنساوليش البصيمه ديالكم، الله يجازيكم بخير. هانتوما كيجيو تبارك الله رائعين. قلبوه كل ساعة، قلبوه باش كتجي يعني كتحمر وكتجي وكتنفخ كتفرق تبارك الله من حدكم كتقلبوا فيهم وهذا، وما كيجيو كيتفرقوا. كتشوفوا في يعني ما حد كتشوفها كتنفخ، هذاك دليل على انها راه كتورق، كتفرق وحده من وحده. يمكن لكم ديروها هكا كما درت لهم انايا باكريش، او ديروهم بزبيده كما كنديروا الملوي، ديروه الملوي يعني بهاد الطريقة هذه يجي ساهل ماهل، ما تحتاج معاه ولا تورق لا والو. البوطه تكون متوسطه ماشي مجهده وماشي ناقصه، كيجيو زوينين الصراحة. مع انا اصلا درتهم هكا رقيقين باش دغيا دغيا نسربي، ما نبقاش الا درتو غلط خصني نقص البوطه وخصني نبقى كنساين. كيجيو محمرين ومقرمشين، كيجيو رائعين تبارك الله. شوفوا تبارك الله على اللون، شوفوا على لون كيجي فيهم تبارك الله. نتوما شوفوا تبارك الله كيجيو مفروقين ما شاء الله، كيجيو من داكشي الرفيع، كيجيو غزلان تبارك الله. هانتوما بعد ما كملت الطياب ديالي شوفوا تبارك الله كيجيو غزلان تبارك الله، والقرمشه كيجيو مقرمشين، كيجيو اش غنقول لكم الصراحة. تمنيتكم تكونوا حدايا وتذوقوا باش ما تقولوش كنبالغ انا في هاد الملوي هذا. يجيو غزلان وبنان ومن داك الرفيع، رائعين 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 تبارك الله ما شاء الله. كيجيو من داكشي ساهلين ساهلين ساهلين. هادو ما بقاتليش الحشوه ودرت لهادو شوية الزبدة، شوفوا كي جاو حتى هما جاو كيحمقوا تبارك الله. هانتوما للسحور عاوتاني هادو، شوفوا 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 تبارك الله ما شاء الله. وهذه راه نهاية الفيديو اخوتي، الى اللقاء فيديو مقبل ان شاء الله. شكرا لكم، الله يخطيكم، الى اللقاء.